الجديد تاع اليوم؟ طيارة، c'était باهي، génial. مازال. على الاخر تحفونه. مازال اعطينا. La première fois, merci. Et HEC Carthage. HEC Carthage. Oui, à la prochaine. Très enrichissante. Merci. Feedback اليوم par rapport l'atelier؟ طيارة على الاخر، ميرسي. هاي. طيارة على الاخر، c'était merci و c'était très enrichissant. شو la partie qui vous a intéressé؟ والله الحقيقة باش نكون objective، la partie de madame نسرين. Et vous les filles؟ Très intéressant، très inspirant. ويعطيكم الصحة، إن شاء الله نعاودوا نجيوكم. Bon, c'était très intéressant. Donc, au niveau des trois parties, voilà, j'ai apprécié. Donc, ايش تحس روحك بعد اول مرة speaker؟ شوية trac وكل ما ça va، لاباس. شو قال فيها؟ انا ولا إيه؟ حبيت نشكر مالك، يعطيه الصحة اليوم، vraiment bravo، كأول مرة يعطيه الصحة. Feedback par rapport l'atelier اليوم، est-ce que la matière très dense ولا إيه؟ Très intéressante comme matière، vraiment ça fait plaisir انه واحد كي يجي هكايا ونتقابلوا مع بعضنا ونتلموا، معناها interagir ensemble ونشوفوا شنو فما ديما جديد، وديما نتقابلوا ديما فرحانين ان شاء الله. Est-ce que تحس ال matière ياسر dense par rapport نهار بركة ولا؟ Si، veille digitale concept presque جديد اما très important. Donc في ال digital اليوم ما نجموش نعيشوا من غير veille، من غير ما نشوفوا les concurrents اش يعملوا، نشوفوا tendance نتاع ال marché والكل. Donc كل entreprise اليوم لازمها تعمل veille نتاعها ونتاع les concurrents باش تشوف ce qui se passe في ال marché. ميرسي. شو رايك استاذ عبد الله في؟ حقيقة اليوم ما شاء الله، يعني الورشة كانت جميلة جدا، استفدنا فيها الكثير، خصوصا في يعني عمليات البحث وعمليات المواقع وغيرها، فنشكر نادي الاعلام الاجتماعي على كل ما يقدم. شكرا استاذ. وانت شو رايك اليوم في الجو؟ جو باهي كالعادة، تعلمنا برشا حاجات، donc benchmarking حاجة جديدة بالنسبة لي أنا، باش تعرف ال concurrence، تعرف كيفاش تخدم معاها في ال stratégie de marketing، donc on avance avec les SMC، on avance. C'est pas تحسش trois benchmarks برشا شوية ولا ça va ولا؟ لا لا، ça va، ça va، ça va. Ça fait matière riche معناها. Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mais par la suite, il faut travailler là-dessus. واحد باش ياخذ l'expérience بال pratique، bien sûr. Merci beaucoup. راوية، يعطيك الصحة في ال surprise. Donc شنو ال feedback تاعك par rapport لل journée؟ الطيارة على الاخر كيما كل مرة، والحمد لله كل مرة يزيد معناها l'atelier يتعبى أكثر والعباد فرحانين الكل، والحاجة الباهية يقعدوا للآخر 3 سوايع، سبت عشية كلهم يروحوا كيف في الآخر ومازالوا ما روحوش. هاي à propos de ça، il faut madame نسرين ton feedback par rapport ال workshop. Voilà, et ça s'est. Joyeux anniversaire. عايشك. Ça s'est bien passé. Une audience معناها intéressée par le sujet. فيهم des pros، فيهم des étudiants. C'est bien, ça s'est bien passé. يعطيكم الصحة انتم زيادة. Voilà. Feedback نتاعك اليوم، انت apparemment عملت trois ateliers، قاعد تجي ما خلصتش. خالص انا خويا، خالص خويا، علاش هكا الفضايح تعملنا فيه؟ انا خويا ما خلصتش وزدت بعثت لكم des stagiaires اخرين حضروا معاكم، d'accord، وخرجوا فرحانين. انا بيدي اليوم فرحان بال atelier هذا. اليوم ال benchmarking حاجة مش tendance mais لازمها، معناتها شركات صغار ولا كبار، الناس الكل لازمها تستعمل. عندك قاعدين تعملوا في ال benchmarking في ال site نتاعكم ولا؟ والله des méthodes archaïques خلينا نقولوا، mais on n'a pas utilisé معناتها les outils اللي موجودين sur le marché، وتعرف انت اللي هما غاليين وغاليين برشا. On essaie de faire de notre mieux. Merci beaucoup. Merci à vous.